السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة كيف العادة. وكنشكر كل متتبعي الأوفياء ومرحبا بكل الناس اللي انضموا للقناة ديالي، ونتمنى نكون عند حسن ظن الجميع. وبعيدا عن الطبخ، اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم دواء البرد والزكام، وصفة علاجية مضاد حيوي قنبلة لرفع المناعة من الدرجة الأولى، عكس المضادات الحيوية الكيميائية اللي كتنزل لنا المناعة وكتقضي عليها. واش كتسناي؟ الا كنتي مازال ما حضرتيهاش، نوضي حضريها. هاد الوصفه ما خصهاش تخطاك في البيت، بالاخص في فصل الخريف والشتاء كيكثروا هكا الامراض، الزكام، السعال وامراض الحلق، بالاخص عند الاطفال وحتى الكبار. انا هاد الوصفه معتمده عندي، ديما موجوده عندي في البيت، وصفه علاجيه وفي نفس الوقت رافعه ومقويه المناعه. هاد الوصفه غنيه عن التعريف، ولكن انا ضفت عليها بعض المكونات اللي غادي تعزز الوصفه وتخليها اقوى وفعاله اكثر. وبالنسبه للمكونات، انا ما جيتش وزتهم غير هكاك، لا، كل مكون في هذه الوصفه الا وعنده دور ودور مهم. وباش ما يجيش الفيديو طويل، انا غادي نذكر معكم غير بعض الفوائد ديال كل عنصر، وانتم كيمكن لكم تبحثوا هكا وتكتبوا في جوجل فوائد ديال المكون اللي كتبحثوا عليه، غادي يطلع لكم جميع التفاصيل وجميع المعلومات اللي كتقلبوا عليهم. وانا متاكده ان الاغلبيه ما كانوش عارفين هاد المعلومات، وغادي نتفاجئوا بالفوائد الطبيه لهاد المكونات. ونبداو على بركه الله. واول مكون عندنا هنايا اللي هو الشريحه او التين المجفف. انا استعملت هذه اللي شويه رطبه، ما كتستعملوش هذيك القاصحه، من الاحسن تستعملوا هذه. غسلتها مزيان كما كتشوفوا، يعني كتغسلوها مزيان حتى كيتحيدوا منها هذوك الاتربه والغبار، وكتخليوها حتى كتنشف. وهنايا عندي الثومه، انا استعملت ثومه حمراء، من الاحسن تستعملوا حمراء ما تستعملوش البيضاء. وبالنسبه للثوم راه كيبقى مكون اللي غني عن التعريف، وكل شيء كيعرف الفوائد ديالو. والكميه راه كتبقى متعلقه بالكميه ديال الشريحه او ديال التين المجفف كما غادي نشوفوا معايا. وهنايا باختصار الفوائد ديال المكونات اللي ضفت. هنايا عندي القزبر، واحد المعلقه كبيره، ومن بين الفوائد ديالو هو قتل البكتيريا الضاره، وكذلك كيساعد في علاج فقر الدم. وبالنسبه للمكون الثاني اللي هو اليازير او ازير او اكليل الجبل او روزماري، كل واحد كيفاش كيسميه. من اهم الفوائد ديالو انه كيعالج نزلات البرد والربو، وكيساعد في توسيع الشعب الهوائيه وتنظيف الحنجره والرئتين وإزالة الاحتقان منهما من خلال القضاء على الفيروسات والبكتيريا، وهو ما يسهل عملية التنفس وعلاج الصداع المرافق لضيق التنفس. كذلك يحسن جهاز المناعة ويعد من أقوى مضادات الأكسدة. عندنا كذلك السانوج، هنايا معلقة كبيرة مع مرش، وكل شيء كيعرف الفوائد ديالو اللي هي تقوية جهاز المناعة. هنا عندي معلقة كبيرة ديال الزعتر، اللي من بين الفوائد ديالو هو علاج التهاب الشعب الهوائية وكذلك التهاب الأنف والبلعوم. والمفاجأة هي واحد جوج مكونين اللي عندهم دور كبير في علاج نزلات البرد، وحتى واحد ما عارف الاهميه ديالهم، اللي هو ورق الغار او ورق سيدنا موسى، وكذلك القرفه. بالنسبه لورق الغار هو مضاد اكسده قوي، وكذلك يلعب دور مطهر للمسالك التنفسيه. وبالنسبه للقرفه تعالج نزلات البرد الشديده، الانفلونزا، التهاب الحلق والاحتقان ديالو، وتعزيز جهاز المناعه. وهنايا غادي نحتاجو هكا واحد البونسمون من هذا النوع اللي كيكون معقم. ونبداو على بركه الله. اول حاجه غادي ناخذ هذيك الثوم، غادي نقيوها، غنزولوا ليها القشره ديالها ونقسموها على جوج، وغنحيدوا ليها هذاك اللب الوسطاني على هذا الشكل كما كتشوفوا. غادي نخليو الثوم على جنب، وغادي ندوز هنايا باش نقاد هذيك الشريحه. كتاخذوا هكا واحد الموس وكتزولوا ليها هذيك العظيم اللي كيكون لتحت، هذيك النباته، وكتحلوه على هاد على جوج بحال هكايا، يعني ما كتوصلش حتى الاخر، كتحلوا غير النصف ديالها. كنتمنى ان الفيديو يكون موضح كلشي امامكم. صافي انا غادي نستمر حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله. كناخذوا هكا واحد الكسكاس، انايا درت فيه ورق الطبخ وثقبته هكايا على هذا الشكل. درت انا الورق غير حيت عندي الكسكاس بالالومنيوم، حيت الوصفه بغيناها تكون للدواء، يعني ما بغيتش يقيس الالومنيوم. الا كان اينوكس ما كتحتاجوش ديروا الورق، كديروها نيشان. صافي انايا هنايا بديت الوصفه ديالي. كتاخذوا هذيك الشريحه اللي حليتو وكديروا فيها نص ديال الثوم، يعني نص راس ديال الثومه على هذا الشكل. وبالنسبه لهذاك السانوج كتاخذوه هكايا غير بصبعكم، يعني 7 8 الحبات، 9 6، المهم اللي يهز لكم الصبع ديالكم هكايا، حتى كتعمروا الكميه اللي عندكم كامله. المهم الفيديو راه واضح. كتاخذوا الثوم وكتاخذوا السانوج كديروا في وسط الشريحه وكتسدوا عليه وكتحطوه هكايا في هذاك الكسكاس. بالنسبه انا شاط ليا واحد طريفات هكا ديال الثوم، راني زدتهم من الفوق. وهنايا درت وريقات ديال الرند اللي غسلتهم مزيان، ووريقات ديال القرفه. انا غادي نبخرهم مع هاد الثومه. هنا عندي انا الماء غليان في الكوكوط، غادي نسد عليهم وغنخليهم يتبخروا هكا واحد نصف ساعه.
تقدروا تخليهم حتى ل40 دقيقة. انا خليتهم نصف ساعة ودزت هنايا باش نوجد باقي المكونات. خديت هذيك البونسمون اللي معقمة ودرت فيها المكونات ديالي كاملة كما هي، وكديروا هكا واحد الكموسة واحد الحزيمة. حاولوا انكم ما تزيروش عليها، يعني تبقى مرخوفة على هذا الشكل. والدور ديال هاد الكموسة غير باش الاعشاب او الحبوب ما يطلعوش لنا في الزيت ملي نبغيو نستعملوها. صافي انا غادي نخليها على جنب. وهنايا غادي ناخذ القرعه اللي غندير فيها هاد الدواء اولا هاد الثوم او الشريحه. بعد ما غسلتها مزيان كبيت عليها الماء طايب، واحد المعلقه كبيره هكا ديال الخل، يعني باش نعقمها خاص القرعه تكون معقمه. صافي وكتبقاو تدوروا هكا حتى كتاكدوا انها قاصها الخل والماء طايب من جميع الجوانب، وكتخوي وكتقلبوها وتخليوها حتى كتقطر على خاطرها، يعني حتى كتنشف، ما كتزيفوها لا بزيف لا والو. من بعد خديت هذيك الكموسه وحطيتها هكا في القرعه وزدت عليها واحد الكميه ديال زيت الزيتون، يعني الكميه كتبقى اختياريه، خاصها ضروري تكون مغطيه ديال المكونات. وهنايا الحيله باش هذوك العناصر كيتلقاو في بعضياتهم وكيطلقوا لنا الفوائد ديالهم في زيت الزيتون. وكذلك حتى الا بغيتوا الوصفه تنجح معكم بسرعه، كتاخذوا هكا ديك القرعه اللي فيها داك الدواء وكديروها في واحد الكاسرونه اللي كابين فيها الماء طيب، يعني داك الماء مغلي. كتحطوا ديك القرعه في الكاسرونه وكتخليوها. من هنايا خديت هذاك المكونات بعد ما تبخروا، درت القرفه وريقات ديال الرند والثوم اللي كنت درت من الفوق، كذلك الشريحه حتى هي غنضيف على هذوك المكونات، وزيت الزيتون كتضيفوا الكميه اللي كتغطي لكم المكونات. صافي كما شفتوا معايا كتخليو هاد القرعه في هذاك الماء الطايب حتى كيبرد تماما. وهنايا كتكون الوصفه ديالنا وجدات. كتحتفظوا بها في شي مكان مظلم، يعني كتخشيو القرعه في شي بلاكار يكون مظلم، ولا كتكمدوها هكا بواحد الزيف. وكيمكن لكم تبداو تستعملوها من اليوم الثالث، يعني الا كنتو واقفين عليها. ولكن من الافضل انكم تخليو الوصفه هكا واحد 10 ايام حتى 15 يوم، باش كتكون المكونات كلها يعني تلقات بعضياتها وكتكون الوصفه قويه اكثر. وكانت هذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم. كنتمنى انني نكون فدتكم ولو بالقليل، ونتمنى الوصفه ديال اليوم انها تنال الاعجاب ديالكم، وحتى نتوما غادي يكون عندكم الاجر الا بارطاجيتوا هذه الوصفه مع كاع الناس اللي محتاجين ليها. ومره اخرى اذا عجبتكم الفيديو ما تبخلوش عليا بواحد جيم، ونتلاقاو في فيديو قادم مع وصفه جديده. خليكم في امان الله، مع السلامه.